صلاة. كنتمنى على خير الله. وحنا وصلنا خوتي الحبايب على السلامة ديالنا. على السلامة. البركة جبناها. احنا خوتي الحبايب جينا حنا على البويد. شدي السرجم شدي. ها هو فين مسكين ستيت واحد النيلات واحد النيلات والعادة اختار منه. يلا. صلاة سلام على رسول الله إلى جيلة جا سيدنا محمد الله معاد جلالي. يا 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 يا. تغرتت لا تحزمنا. الله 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 الله. الطويل ديالنا هين ومحشي. الله على الزين ديالنا هين ومحشي. ويسلع على النبي ويسلع على النبي. شوف هذا العند صلي على النبي. شوف هذا العند صلي على النبي يا ابني الحبيب. الله انا نسيت هذا ولادي هو. احنا خوتي وصلنا للدار ديالنا والحمد لله اللهم لك الحمد. فاك ربي على خير هالمرة، فاك ربي على خير وبخير. شوف الطفيل ديالنا ستيت واش بالي لك مزيون. واحد الطفيل مزيون ما عرفتش ما نسميوه، ما دبرتلوش الاسم، عارف نسميوه. اللي عنده شي اسم مزيون يخلينا في ال commentaire. اييه هنا النهار الصباح ان شاء الله يا ربي. واخوتي الله اكبر عليه. الساعة جينا نقلبوا الفليلس نشوفوا شي فليلس. الله اكبر لكن الحق باش نذبحوه ناخذ. يلا خليكم عندي. يلا دخل واسيم، دخل واسيم لهنا. جبنا فلوس استنى من شفت مني. حجر. لا وقف وقف يما. شي جبن مفور الشعير باش نقي لها شي حاجة مع المرأة. هادشي بارك مصدق هادشي. انا ماجي انا ماجي انا حاليا انا دابا هذا خوتي باش نتيبع عليه تيبلع عليه الميمات ونقيه له مزيان ونحط البصله ومطيشه والربيع والطيرات ديالو والدجاج بلدي ونعطيوها مزيان. هذا الدجاج مفور. يلا خوتي بنتي قالت لي التريد، قالت لي الرغايف. شحال صلاة باقي ما سويتش التريد؟ لا باقي ما خوتي التريد ما سويناش. باقي الحبايب كلشي بلا تسوي باقي بلا تعوض. نعم نعوضوها تنجلسو نعوضو نسويوها خوتي. قالت لي مسكينه الرغايف الله الصحة، الرغايف تجاو مزيان. دابا المهم عندنا شهور تنفضل بزاف يرجعوا لينا ونسويوها. صغرت التيتي المفور بالمرق ديال الدجاج. جبت لها هي محمد ما جبتهاش اللحم باقا ما نجيبه. جبت لها ساعة تيتا سخونة تشرب هذه التيتا المفور، الزنبور المفور هذاك اللي قطنه مزيون. ناخذ الحبايب المذاق ديالو مزيون. والصحة والراحة والله ينير النفاس على خير وبخير ويكمل ديال الخير. هاك هذه رقي الحليب مزيون. طلق رجل طلق رجل. لو فيديو ها الطفيل ديالنا ستيتو صردو خديجة ناعس مسكين. ها صمتناه ودوشنا له جينا له دوشنا له خديجة. ها صمتي على المخدة واسيم. ها ناعس. شو شحال صبيبه خديجة شا مزيون اشويش. لا خالتي ماشي بزاف. ها شحال مزيون شو شحال مزيونه بنتي شو ربي يحفظه ويخليه. هزين هزين على الحلاوة على السكر. ها الدنيبات الدنيبات على الدنيبات ناعسه بنتي. ها شغلنا خوتي الحبايب شوية نقيو حنايا نجيو هادشي ونخلطوه. هذا هو الصبور، هذا الكسكاس، هذا الكسكاس. المهم باينو طيها كوثر طيها. بس مقصد لا لا هو كو مقصات صافي لقيت ما ديال ميكي. يلا كيف نكمل دابا خوتي الحبايب. كاين باقي اللي ما يداوي يخلطن، كاين باقي شي حاجة في الطبيصه شي شويشيته وشويشيته وشويشيته. انا مخلط حسن نجيو له خوتي ونخلطوه. ايوا نبقاو في البانيو ولا شي خدمة بالمغطى ديالها ونخليوه يجي. شوفوا خوتي كيفاش نقول دابا البركة ديالو. والله لا الطفيل ديالي عجبو خنايا. يلا قيدي قبل. دابا هاي تاخذي الحبايب، الناس اللي يجي يطلل باش تعطيه ديك الطبيصه المزيان والسلطة مخلطه والحلوى للدار والكيكه ونعطيو الزبدة وال confiture والبيضه. هذا ضروري عندنا واتاي والرغايف. هذا شي بواطه. هذا خصو شي سطيله، ما كاينش شي سطيله وحده فيها الحلوى داخل. هذه خذي ماريا عاود، ماريا وجابتها. هذه عاوتاني. في هذيك المربعه فيها طويل. شحال تم؟ حنا ستة. ايوا هذه صغيرة خذيتها. هذيك باقي فيها سقاطة ديك الشكارة. هذه باقي فيها، ما عرفنا شي حب نفرغوها ونشوفوا شنو فيها. ايوا خذي الحبايب، هيا وكان الله يجيب اللي فيها الخير ويسهل صعب ويخليها من الجميع. خذي هذه الشكاره، خذي نشوف شنو فيها. ما فيها هذه. شحال جاب منا، اربعة ولا ثلاثه؟ ايوا هذا الخير، هذا شو يجوزنا سيمانه، شوف لا والله خلصان كيف البلاصة ناكلوا معمرين عاود. ماتينا. هاي ماتينا، شكون لما ناكلوا ماتينا؟ لا لي يا دابا هما جيبها لي قد هادشي، لا جابها كبير تجمع الصغير. لا يلا يلا ياخذ الحبايب. الهطفي محمد ديالي الله يكمل عليه بالخير ويخليه له ويرزقنا، ياخذ يرزقكم، رزقنا الحبايب باش نكونوا معاه. والله الحبايب بعد هذا الطحين النهار عاد مشات طحن لي في السوق. الله يلا يلا جيب لي واش كاين الطحين هذا اتاي. ان شاء الله جبت كيلو. 5 كيلو. علي كاتوتا. شحال ما شو داري قلبنا انت المغطى ديالها فين؟ ان شاء الله ليه. دابا هذا ما خذي، هذا ما السيمانة هذه، السخرة السيمانة هذه، السيمانة هذه. هذا ما دابا نقيو، دابا نوريكم خذ كيفاش نقيو. نقيو هذا وهذا، هذا وهذا في البصل من تحت، وعليها 4 و5 من كرتونة، كو كرتونة نقيو منها 4. ايوا نطلبوا الله خير اخوتي الحبايب. ايوا هذه الصخيره الطفيل دبني الله يخليه لي، يدعيو معنا اخوتي الله يجيب اللي فيها الخير، الله يسهل عليها مساعدة سيدنا محمد. عليها ما تطلقيش هذه. هذه بابا كل وحده ولا وحده بس وحده، وهذه وكل وحده بلاتي وقفوا عند الله. واش كلتوا منا بزاف ولا واش كان معمر السطان؟ كانوا معمرين. لا لا. اشكون كان بسمة بسمة انت لا كلت مية تينا واخا عليك. وين قدامك؟ تينا هي كلت. ولا اه اه. انا رضيت، انا اللي اقول انا كلت. تما خليوها. بصح بزاف. انت كلت مية. هذيك اللي كاينه. بالصحة بالصحة، وانت انا بسمة ما كلت شيء. يا تاهي غسلت في كلت. ديالي الفذ الفذ كل. يلا زيدوا كلوا، ما باقيش خصكم. واش تمني؟ واش تمني عجبك؟ واش تمني عجبك؟ واش تمني عجبك؟ ما خصكش شي، شبعت. تا وحدة. مابقاش خشا شاطت عليك. في الطبيص كلتو ولا كملتو؟ في الطبيص الرافين صافي. ها الحليوه خذي. هذه الحليوة صاحبتنا لنا خديجة. هذه خديجة وصيتها صاحبتها لي اخوتي، يلا جابتها لي. وهاد السطيله هذه وهاد السطيله هذه والسطيله هذه، وهاد شي حاجة كنا صغرناها عاود قضينا به حنايا، او جاو شي حنا الناس عندنا شي حاجة هاد الشيء قضينا به، وباقي كنا عاود نزيدو نصغروها نهار شي بركة. دابا نعطيو د السوق مشريه ونعطيو هذه. وخذي الحبايب كلشي رجع مانع وكلشي رجع صعيب والحمد لله، والله يخليها من المساكن. امين. عندك ما الله يخليها من. امين. 37 كامل. حنايا حنا نعوضو طباصل المجالس اللي جاو يطلوا. أكيد ما راح يطلع هذيك الملاية. حيطلعوا هذيك الملاية. حيدت هادي وانا عامله هنا. مبروك. غادي دير الصيد طحين او طحين. وعدي وانا نضرب ديال سعيد ولا محمد لا. جيبوا عند محمد. احنا خذ احنا نصغبوا دهروا. عند محمد. جاو الناس خربوا بالزريعه. كانوا في الكوزينة ديالي. دابا شي جا خوتي شي ماشي بحالو، شي الناس مساكين جاو لي من البعد. ديك المرة اللي كنت شحال هذه كنا جبنا لها ديك الكرسي، جات مسكينه عندي هي والجاره ديالها. قيدوا من هذه البيضة، قيدوا منها هذه الكحله، قيدوا منها. المهم نوعوا داك الشيء وعرضوا داك الشيء. الله يرضى عليكم ولادي. انا ما ندوز بعد الناس مساكين الله مع ولادي ديالي شي حاجة. ولقينا هاد الكيكه هذه وهذه وهذه اللي هنا، حنا نقطعوهم في طباصل ونعوضوا كل شيء في الطباصل باش نعطيوها من الناس اللي جاو. يبغوا انتم معنا وصافي. السيمانة ديالنا اش نطيبوا في السيمانة. يلا نجلس باقا خذي من وريك. يلا ها واقف كنا هذا خذي عم نجلس ياخذ هذا الرغايف، نطيب الرغايف اخوتي ما بقاش قشان. هذا عم مجلس، هذا يمشي مع هذا مجلس، هذا مجلس بحال نطيب الرغايف ما بقاش قشان كيف كيف. السيمانة ديالنا خذي. ها بنتي خذي القلب البيضاء، ما اش كيدوق قلب انت اش كيدوق؟ البيضة بواحد التحريقه فين يقينها، خذي البيضة تتحرق. هذا من رومينا نطيبها من الناس والنفيسه، نطيبها البيضة بلديين، بيضة بلديين نخليهم زعما للنفيسه، اذا بحال العادة ديالنا. والروميين نعطيهم للناس، هذا ما دابا تحرق للناس. ايوا واخا خذي الحمد لله، والله يجيب لي فيها الخير ويسهل المصعب.